المعروك السوري. المعروك من ألذ الأكلات اللي نحن بنحبها كتير برمضان. حنعملها بطريقة سهلة جدا وناجحة، وحتى لو أول مرة بتعمليها رح تكوني محترفة. أول خطوة بوعاء عميق مخصص للعجن رح أضيف الحليب الدافي. طبعا كميات السوائل بيبقى حسب كمية الدقيق. رح ضفله معلقة كبيرة من السكر، وكمان رح ضفله معلقة كبيرة من الخميرة أو الباكت اللي هو بيبقى 14 جرام. رح ضفله كمان معلقة كبيرة من الزبدة، وفي معلقة تانية حنضيفها بعدين لاحقا بالآخر. طبعا حرارة الحليب رح تخلي الزبدة تدوب. نخلطهم خلطة خفيفة مع بعض بمضرب أو بشوكة، وبعدين حنضيف عليهم بيضة. فيكن تستغنوا عن البيضة، بس البيضة رح تعطيكن قوام ونكهة كتير حلوة للعجينة. رح نخفق البيضة كتير منيح لحتى تختفي مع هاي المكونات السائلة اللي نحن ضفناها. وبعدين رح بلش ضيف الدقيق. وطبعا الدقيق عندي منخول، فرح ابدأ اضيفه بشكل تدريجي. اول شي 3 اكواب ورح حرك. وطبعا هاي الكمية اللي انا رح ضيفها من الدقيق رح تحتاج اني انا زود كمان شوية مي. يعني بخلي جنبي كوب مي دافية وباخد منه حسب حاجتي، لانه بيختلف من نوع دقيق للتاني. رح نعمل هاي الحركة بالدقيق وهو سائل، لانه رح يعطيني تفاعل قوي جدا ورح يعطيني هشاشة اكتر. ومعلقة صغيرة من المحلب، لأنه هو هاد اللي بيعطيني نكهة حلوة جدا لعجينة البريوش اللي نحن عم نعملها. وهذا ما يميز المعروك السوري. صرت ضايفة 5 أكواب دقيق. حسيت إنه العجينة محتاجة كمان شوي صغيرة، زودتها. وهذا بيبقى بالنظر وانتي عم تشتغلي. عجنتها كتير منيح. لو انتو تلاحظوا الطبق صار نظيف، أنا هيك بعرف إنه العجينة مزبوطة جدا. ما ضل عندي دقيق، وبنفس الوقت العجينة فيها تلزيقة خفيفة شوي. هلا رح ضيف معلقة الزبدة التانية اللي هي الكبيرة. وإضافة من عندي اختيارية، حطيت معلقة زبدة صغيرة طبيعية، وهذا اختياري. وحتى نوع الزبدة اللي بتستخدموه كمان بيكون اختياري. رح نبدأ نعجن كتير منيح، وما تتفاجئوا من شكل العجينة بالأول. كملوا عجن للآخر لحتى تلاقوا الزبدة اندمجت. هلا خطوة كتير مهمة، تنعيم العجينة. بنحط لها رشة زيت وبنبدأ نعجنها كتير منيح. لو انتوا تلاحظوا أنا ما حركت العجينة من مكانها بنفس الطبق اللي أنا عجنت فيه. رح أعجنها كتير منيح وأبدأ بإيدي، يعني 5 6 دقايق قد ما بتقدروا تعجنوا عجنوا، لأنه هاي الخطوة كتير مهمة لنعومة العجينة. هلا بعد ما عجنتها كتير منيح، مسحة زيت على الوش لحتى ما تنشف معي. وهي الخطوة اختيارية، بس إذا عملتوها رح تعطيكم نتيجة حلوة جدا. إنه نحنا حنحطها بالبراد. التخمير البطيء بيعطيني نتائج أروع بكتير للعجين. هلا رح نيجي للحشوات. عندي كاسترد عملته بالبيت ومبردته. شوية دقيق وحليب وبشر ليمون، طبختهم على النار وبعدين تركتهم يبردوا. رح ضفلن جوز هند. وطبعا هذا اختياري، يعني فيكن انتو ما تضيفوه اساسا، بس بيعطيكن نكهة كتير طيبة. شوية زبيب ومنحركن مع بعض. هاي الحشوة كتير كتير طيبة، الولاد عندي كلهم حبوها. رح غطيها لحتى ما تنشف، وحطها كمان بالبراد. فيكن تعملوها الحشوة بالكاكاو فبتصير في نكهة شوكولاتة، فيكن تعملوها بزبدة اللوتس. في أفكار كتير كتير حلوة. هلأ الحشوة التانية كمان هي الأساسيات، يعني ما فينا نتخلى عنها. العجوة. رح ضيف للعجوة معلقة زبدة كبيرة ورشة قرفة. فيكن كمان تضيفوا هيل أو يانسون مثل ما بتحبوا. رح نعجنها كتير منيح وننعمها. شايفين هيك بتحركوها بين ايديكم بتلاقوها صارت كتير طرية وناعمة. عجينتنا جاهزة وحشواتنا جاهزين. هلا بعد ما حضرت كل شي حروح افطر وبرجع لكم بعد الفطور. هلا بعد ما فطرت وخلصت شغلي، العجينة قبل ما اشتغل فيها بساعة بطلعها من البراد. شايفين كيف شكلها كتير ناعم وحلو ومرتاحة جدا. رح حضر المكان اللي رح اشتغل فيه. مفارش السيليكون كتير بتريحكم بالشغل بالعجين وبتحافظوا على نظافتها. هلا رح نسق العجينة لحتى اقدر اني انا اقطعها بشكل نوعا ما متساوي. فردة خفيفة بالنشابة، ممكن تخلوها شكل دائري أو مستطيل، ما رح تفرق.
المهم إنه نحن هنعتمد على حاسة النظر بهاي القصة، ما رح نزينها على ميزان ولا بالجرامات، بشكل بسيط جدا. وكمان نسيت قلكن إنه ممكن تعملوها بدون أي حشوات وسادة، بدون أي إضافات، مجرد هاي العجينة تشكلوها بالشكل اللي انتو بتحبوه، وبعدين تعملوا منه المعجنات. ممكن تحضروها منها حتى البيتزا، بيبقى نكهتها كتير رائعة خرافية، لازم فعلا تجربوها. هلأ ال- القطع الصغيرة رح ادمجهم مع بعض. أنا بالنظر بشوف اللي أنا بحسها كبيرة شوي خلص بحافظ عليها. الأحجام مثل ما انتو بتحبوا، فيكن تصغروها أكتر، فيكن كمان تكبروها تعملوها كبيرة. أنا حبيت أعملها صغيرة على قد يعني شخص واحد، من دون ما أقطعها وبدون ما أقسمها. بناخدها من الصينية هيك على طول، فكتير بتبقى سهلة. هلأ العجينة شو بدي قلكن مرتاحة جدا وساعدتني بالشغل، وحتى ما اضطريت اني انا ضفلها حتى ولا رشة دقيق، مزبوطة على الليبرة. هلا رح نفردها فردة خفيفة، ما رح بالغ بالفرد حتى تكون الحشوة جواتها. هلا الكميات بالحشو مثل ما انتو بدكم، بتحبوا تقلوا عن هاي الحشوة، بتحبوا تزودوها، حنقفلها كتير منيح، نزمزمها هيك من تحت وندورها بإيدنا لحتى تتناسق ويبقى شكلها هيك مرتب وحلو. وبعدين رح حطها بالصينية. الصينية طبعا أنا دهنتها دهنة بالزبدة ورشة دقيق، فيكن تدهنوها بزيت، فيكن تحطوا ورق زبدة مثل ما بتحبوا. وطبعا ملاحظة كتير مهمة، نحن أول قطعة منشتغل فيها أو منبدأ نفرد فيها هي أول قطعة نحن كورناها. آخر قطعتين أنا حطيت فيهم جبنة، أي نوع جبنة انتو بتحبوه، كيري، قريش، مثل ما انتو بتحبوه. بس أنا كتير بحب الحشوات الحادقة شوي. هلأ هيك أنا خلصتهم وما أخدوا معي شغل أبدا، رصيتهم بالصينية. ومثل ما انتو شايفين أنا عجبتني هاي الحركة وقلت حطبقها، شفتها على اليوتيوب. رح حط الصينية بالفرن، رح حط تحتها صينية وحط فيها مي سخنة، اتركن نص ساعة بالفرن، وممكن أقل من هيك لحتى حجمهم يتضاعف. هاي الطريقة بتعطيكن نتائج رائعة جدا جدا. هلا رح شيل أنا هاي الغطا اللي أنا حطيته بالنص، رح أبدأ أدهنهم. أنا دهنتهم ببيضة خافقتها مع معلقتين كبار حليب ورشة قهوة. وطبعا أنا أول ما طلعت الصينية من الفرن شغلته لحتى يكون محمى مسبقا. رح زينها باليانسون وحبة البركة، فيكن كمان تحطوا رشة سمسم. وهيك تحضروا صاروا جاهزين وما أخدوا معي وقت بالتحضير أبدا. فيكن هاي العجينة تحضروها يعني تعجنوها وتحطوها بالفريزر، بتبقى جاهزة بأي وقت انتو حابين تعملوا فطور أو عشاء، أو عندكن أي ضيوف جايينكن فجأة. حبيت أعملها أشكال بالمقص، قصيتها هيك من الطرف. الفرن جاهز، نفوتها على الفرن، وطبعا منتابعها لحتى تاخد اللون المزبوط من تحت ومن فوق. مننظف المكان اللي نحن اشتغلنا فيه وهيك وكأن شيئا لم يكن. طلعت الصينية، وأول ما بتطلع من الفرن بدهنها دهنة بالزبدة، رشة جوز هند، رشة فستق. فيكن ما تحطوا أساسا فستق، يعني سهل كتير الموضوع وبسيط وراجع للرغبة الشخصية. وهي الطريقة كتير لذيذة، ولا منقطع ولا منعمل، بكفي العيلة كلياتها مع شوية هيك شاي الكرك أو شاي مسالة، وهتاكلوا ألذ ألذ عشاء أو سحور انتو ممكن تحضروه، أو حتى فطور كمان. إذا عجبتكم الطريقة وعجبكم الفيديو وصلتوا معي لهون، ما تنسوا اللايك والشير، وبتمنى انه تجربوها وتقولوا لي رأيكم بالتعليقات. وما ننسى انه اي اكلة لحتى تكون حلوة لازم نحنا نقدمها بكل حب. وتقبل الله صيامكم، وسلام.